على بالي انت قلبك بيض بزاف ونيتك صافية وصادقة، والدنيا هذه تعباتك بزاف. انت محتاج حنانة، مكسور الخاطر، تعبت بزاف، عندك طموح عالي وحاب تحققه، حاب تعيش كي الطير الحر كما يقولوا، بصح تلقى روحك مكتف ومضغوط، حاب تعبر وخايف من ردة الفعل، حاب تخوي قلبك وعقلك بصح متردد، حاب تخرج، حاب تحوس، حاب تعيش، حاب تفرفر، بصح ما لقيتش اللي يوقف معاك. صدقني والله كي تكون صادق مع روحك ومع ربي ما عندك ما تخاف. وزيد على بالي باللي تجيك صعيبة لأنه انت فوت بزاف محاين في هذه الدنيا وخايف منها، وبزاف من مرة مخلياتك تتصرف تصرفات صبيانية. بصح لازم تتعلم تمشي بقراراتك، لازم كي تسمع حاجة حللها مليح ووزنها مليح، وما خليش آراء الناس واحدة أخرى تضغط عليك وانت تسمع لهم، لأنهم قراب ليك بزاف وخايف انك تخسرهم. ديما تلقى الناس اللي دايرة بك تحسك بالغلط، تحسك باللي عقلك صغير، تحسك باللي انت لازم ولازم ولازم لازم دير رايهم وصاي. نوصيك حاجة وحدة في الدنيا هذه، تبع قلبك وامشي بعقلك وعيش حياتك، ما تخافش من حتى حاجة. الدنيا هذه فانية وتلقى فيها غير الشي اللي درته من قبل ويدور ويولي عليك. هاني نقول لك البس مليح وكل مليح وخدم بإتقان وصفي خاطرك وحوس كيما تبغي وخليها على ربي سبحانه.